أهلا بك في قناة جوهر الكتب الصوتية. هل قيل لك يوما أن الخلايا العصبية التي تموت لا تتجدد؟ أو أن شخصيتك وقدراتك العقلية ثابتة ولا يمكن تغييرها بعد سن معينة؟ لسنوات طويلة كان العلم يعتقد أن الدماغ آلة صلبة لا تقبل التعديل، لكننا اليوم بصدد كشف الستار عن واحدة من أعظم المعجزات البيولوجية في التاريخ. اليوم سنغوص في جوهر الإنسان لنكتشف خلاصة كتاب الدماغ الذي يغير نفسه للطبيب نورمان دويج. هذا الكتاب الذي يصفه الدكتور بيسل فاندر كولك بأنه يفتح آفاقا مذهلة لفهم كيف يمكن للدماغ أن يعيد تشكيل نفسه ويداوي جراحه. بأسلوبنا المعتاد، واضح، هادئ وعملي، سنشرح لك مفهوم المرونة العصبية neuroplasticity، تلك القدرة المذهلة لعقلك على خلق مسارات عصبية جديدة وتغيير واقعه بالكامل. سنكتشف معا قصصا واقعية لأشخاص استعادوا بصرهم وآخرين تعافوا من جلطات دماغية أو صدمات نفسية عميقة، ليس بالمعجزات بل بفهم كيف يعمل هذا المحرك العظيم داخل رؤوسنا. ابقى معنا لنهاية هذا الكتاب الصوتي، لأننا سنستخرج لك الجواهر التي ستعلمك كيف تستخدم قوة عقلك لتغير حياتك من الداخل إلى الخارج. إذا كنت تبحث عن فهم أعمق لنفسك وطريق حقيقي للتحول الشخصي، فلا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس لتصلك جواهر المعرفة القادمة. الفصل الأول: الدماغ ليس آلة جامدة. لطالما اعتقد الإنسان أن دماغه كيان ثابت لا يتغير بعد مرحلة الطفولة. كان العلماء يظنون أن بنية الدماغ تتشكل في سنواته الأولى ثم تستقر إلى الأبد، وأن أي ضرر يصيبه أو عادة تترسخ فيه تصبح جزءاً لا يمكن تغييره. هذا الاعتقاد لم يكن مجرد فكرة عابرة، بل كان أساساً لعلم كامل. الأطباء كانوا يخبرون مرضاهم بأن الشفاء مستحيل في حالات كثيرة، وأن من يفقد قدرة معينة لن يستعيدها أبداً. لكن وكما يحدث دائماً في مسار العلم، جاءت لحظة قلبت هذه القناعة رأساً على عقب. لقد اكتشف العلماء أن الدماغ ليس آلة جامدة، بل هو كيان حي ديناميكي يتغير باستمرار. هذا الاكتشاف يعرف اليوم باسم المرونة العصبية. المرونة العصبية تعني ببساطة أن الدماغ قادر على إعادة تشكيل نفسه، قادر على تكوين روابط جديدة بين خلاياه، وقادر على تعديل بنيته ووظائفه حسب التجارب التي نمر بها. بمعنى آخر، دماغك يتغير مع كل فكرة تفكر فيها، ومع كل تجربة تعيشها، ومع كل عادة تكررها. هذه الفكرة وحدها كفيلة بأن تغير نظرتك لنفسك. لفهم قوة هذا الاكتشاف، تخيل أن دماغك عبارة عن شبكة ضخمة من الطرق. كل فكرة تمر بها هي سيارة تسير في طريق معين. كلما سلكت نفس الطريق مرارا يصبح أكثر وضوحا وسهولة، ومع الوقت يتحول إلى طريق سريع. أما الطرق التي لا تستخدمها فتبدأ في الاختفاء تدريجيا. هكذا يعمل الدماغ. العادات ليست سوى مسارات عصبية قوية، والأفكار المتكررة تتحول إلى بنية داخلية ثابتة. إذا كنت تفكر بطريقة سلبية باستمرار، فأنت تبني داخل دماغك شبكة تدعم هذا التفكير، وإذا دربت نفسك على الإيجابية، فأنت تعيد تشكيل هذه الشبكة لصالحك. واحدة من أكثر القصص إثارة في هذا المجال هي قصة أشخاص فقدوا قدرات أساسية ثم استعادوها بطريقة غير متوقعة. امرأة فقدت قدرتها على التوازن بسبب خلل في جهازها العصبي. لم تعد قادرة على الوقوف دون أن تسقط. كل المحاولات الطبية فشلت، وتم إخبارها أن حالتها دائمة. لكن أحد الباحثين قرر أن يتحدى هذا الحكم. بدلاً من محاولة إصلاح الجزء التالف، فكر في تعليم الدماغ طريقاً جديداً. تم استخدام جهاز بسيط ينقل الإشارات الحسية عبر اللسان إلى الدماغ. وفي البداية لم يحدث شيء ملحوظ، لكن مع التكرار بدأ الدماغ يفهم هذه الإشارات، وبدأ يعيد تنظيم نفسه. بعد أيام تمكنت المرأة من الوقوف، وبعد أسابيع بدأت تمشي، وبعد فترة عادت إلى حياتها الطبيعية. ما حدث لم يكن شفاء تقليديا، بل كان إعادة برمجة للدماغ.
هذا يقودنا إلى حقيقة مهمة جدا. الدماغ لا يتوقف عن التعلم، ولا يتوقف عن التغير مهما كان عمرك. كل تجربة جديدة تترك أثرا، كل مهارة تتعلمها تبني اتصالا جديدا، وكل عادة تكررها تعزز مسارا معينا. لهذا السبب يمكن للإنسان أن يكتسب مهارات جديدة في أي مرحلة من حياته، ويمكنه أيضا أن يتخلص من عادات قديمة ظن أنها جزء من شخصيته. لكن هذه القوة ليست دائما في صالحنا. المرونة العصبية سلاح ذو حدين. إذا كنت تعيش في بيئة مليئة بالتوتر وتفكر بشكل سلبي باستمرار، فأنت تدرب دماغك على القلق والخوف، ومع الوقت تصبح هذه الحالة هي الوضع الطبيعي بالنسبة لك. وبالمقابل، إذا دربت نفسك على الهدوء والتركيز والتفكير الإيجابي، فأنت تعيد برمجة دماغك ليعمل بهذه الطريقة. الدماغ لا يميز بين ما هو مفيد وما هو ضار، هو فقط يستجيب لما يتكرر. أهم درس يمكن أن نأخذه من هذا الفصل هو أنك لست نسخة ثابتة من نفسك. شخصيتك ليست قدرا محتما، وعاداتك ليست سجنا أبديا، وقدراتك ليست محدودة كما تعتقد. كل ذلك قابل للتغيير، لكن هذا التغيير لا يحدث بالصدفة، بل يحدث من خلال الوعي والتكرار. عندما تفهم كيف يعمل دماغك، تصبح قادرا على توجيهه بدل أن يسيطر عليك. في النهاية، الدماغ ليس مجرد عضو داخل رأسك، إنه الأداة التي تصنع واقعك. كل فكرة، كل قرار، كل سلوك يترك أثرا فيه، ومع مرور الوقت تتحول هذه الآثار إلى ما تسميه حياتك. إذا كان الدماغ بهذه القوة، فالسؤال الذي يطرح نفسه هو كيف نستفيد من هذه القدرة بشكل عملي؟ كيف نعيد تشكيل عقولنا لنصبح أفضل؟ وكيف نتخلص من الأنماط التي تعيق تقدمنا؟ في الفصل القادم سنكتشف كيف استخدم العلماء هذه المعرفة لتغيير حياة أشخاص حقيقيين بشكل مذهل. الفصل الثاني: كيف نعيد برمجة الدماغ؟ إذا كان الدماغ قادراً على التغيير، فهذا يعني أن حياتنا ليست ثابتة كما نعتقد. لكن هذا التغيير لا يحدث بشكل عشوائي، ولا يعتمد على الحظ أو الظروف فقط، بل يخضع لقوانين دقيقة يشتغل بها الدماغ في صمت. أول هذه القوانين وأبسطها هو: ما تكرره يتقوى. كل فكرة تمر في ذهنك تترك أثراً صغيراً. في البداية يكون هذا الأثر ضعيفاً، يكاد لا يلاحظ، لكن مع التكرار يتحول إلى مسار واضح داخل الدماغ، ومع الوقت يصبح هذا المسار هو الطريق السهل الذي يسلكه عقلك تلقائياً. لهذا السبب، عندما تبدأ في تعلم مهارة جديدة، تشعر في البداية بصعوبة وتوتر، لكن مع الممارسة يصبح الأمر أسهل، ثم طبيعياً، ثم تلقائياً. الأمر لا يتعلق فقط بالمهارات، بل يشمل أيضاً طريقة تفكيرك ومشاعرك وردود أفعالك. هناك قاعدة أساسية تحكم هذا التغيير: الانتباه زائد التكرار يساوي إعادة تشكيل الدماغ. عندما تركز على فكرة معينة، فأنت تعطيها أهمية داخل عقلك، وعندما تكررها فأنت تعزز المسار المرتبط بها. لهذا السبب نجد أن الأشخاص الذين ينجحون في تغيير حياتهم ليسوا دائما الأكثر ذكاء، بل الأكثر وعيا بما يركزون عليه ويكررونه يوميا. لنأخذ مثالا بسيطا وواضحا: شخص يعاني من القلق. كلما واجه موقفا جديدا يفكر مباشرة في أسوأ الاحتمالات، يشعر بالخوف ويتجنب المواجهة. في كل مرة يكرر هذا السلوك يقوي مسار القلق داخل دماغه، ومع الوقت لا يحتاج حتى إلى التفكير، فالقلق يصبح رد فعل تلقائي. لكن إذا قرر هذا الشخص أن يغير سلوكه، حتى لو كان ذلك صعبا في البداية، وواجه المواقف بدل الهروب، ودرب نفسه على تهدئة أفكاره، فإنه يبدأ في بناء مسار جديد داخل الدماغ. ومع التكرار يصبح هذا المسار أقوى، بينما يضعف المسار القديم تدريجياً.
هنا تظهر حقيقة مهمة جدا. الدماغ لا يتغير بما تنوي فعله، بل بما تفعله فعليا. يمكنك أن تقول لنفسك سأكون إيجابيا، لكن إذا استمريت في التفكير السلبي فلن يتغير شيء. الدماغ يتعلم من السلوك وليس من الكلمات. كل فعل تقوم به هو رسالة مباشرة لعقلك. هذا مهم، كرره. واحدة من أقوى الطرق لإعادة تشكيل الدماغ هي ما يسمى بالتدريب المكثف. عندما تركز على مهارة واحدة وتكررها بوعي وتركيز، فإن الدماغ يعيد تنظيم نفسه بسرعة أكبر. هذا ما نراه عند الموسيقيين وعند الرياضيين وعند أي شخص يتقن مجالا معينا. السر ليس في الموهبة فقط، بل في التكرار الواعي. لكن هناك عنصر آخر يسرع هذا التغيير بشكل كبير: المشاعر. الدماغ يتفاعل بقوة مع التجارب التي تحمل شحنة عاطفية. إذا كان الشيء الذي تفعله مملاً، فإن تأثيره يكون ضعيفاً. أما إذا كان محفزاً، ممتعاً أو حتى مخيفاً، فإن الدماغ يعطيه أهمية أكبر ويقوم بتخزينه بشكل أعمق. لهذا السبب، اللحظات القوية في حياتنا تبقى عالقة في ذاكرتنا. من هنا يمكن فهم سر بسيط لكنه عميق. إذا أردت أن تغير دماغك، اجعل ما تفعله حاضراً وحياً ومليئاً بالإحساس. لا تكرر السلوك بشكل آلي فقط، بل كن واعياً به. أما العادات القديمة فهي لا تختفي بسهولة. الدماغ لا يمحوها بالكامل، بل يحتفظ بها في الخلفية. لكن عندما تتوقف عن استخدامها، تبدأ في الضعف تدريجياً. وفي المقابل، المسارات الجديدة التي تبنيها تصبح أقوى مع الوقت. لهذا السبب، محاولة التخلص من عادة سيئة دون بديل غالباً ما تفشل. أما عندما تستبدلها بسلوك جديد، فإن الدماغ يجد طريقاً آخر ليسلكه. في النهاية، كل ما تعيشه يومياً يساهم في تشكيل دماغك. كل فكرة تكررها، كل سلوك تعيده، كل شعور تغذيه، يبني داخلك نسخة معينة من نفسك. ومع مرور الوقت، تتحول هذه النسخة إلى واقع تعيشه دون أن تشعر. الفرق بين شخص يعيش في خوف دائم وآخر يعيش بثقة وهدوء ليس في الحظ، بل في المسارات التي تم بناؤها داخل أدمغتهم. وأنت في كل لحظة تشارك في بناء هذه المسارات، سواء أدركت ذلك أم لا. الفصل الثالث: عندما يعيد الدماغ بناء نفسه. هناك لحظات في حياة الإنسان تبدو فيها النهاية حتمية، عندما يخبرك الطبيب أن حالتك دائمة، وأنك لن تستعيد ما فقدته، وأن عليك أن تتأقلم مع واقعك الجديد. في مثل هذه اللحظات يبدو الدماغ كأنه وصل إلى حدوده القصوى. لكن ما كشفه العلم في العقود الأخيرة كان صادماً بكل معنى الكلمة. الدماغ لا يعترف بهذه الحدود. في حالات كثيرة، أشخاص فقدوا قدرات أساسية: الحركة، الكلام، أو حتى الإحساس، لكنهم بطريقة أو أخرى تمكنوا من استعادتها. ليس لأن الجزء التالف من الدماغ شفي، بل لأن الدماغ نفسه وجد طريقاً آخر. عندما يتعرض جزء من الدماغ للتلف، لا يتوقف كل شيء. الخلايا العصبية الأخرى تبدأ في التكيف، بعضها يتعلم أداء وظائف جديدة، وبعضها يعزز اتصالاته ليعوض النقص. هذه العملية تشبه مدينة أغلق فيها طريق رئيسي، فتبدأ السيارات في البحث عن طرق بديلة. في البداية يكون الأمر فوضويا وصعبا، لكن مع الوقت تفتح مسارات جديدة، وتستعيد الحركة توازنها. واحدة من أكثر القصص تأثيرا هي قصة أشخاص فقدوا القدرة على الحركة بعد إصابة في الدماغ. في السابق كان يعتقد أن الشلل حالة دائمة، لكن مع اعتماد تمارين مكثفة ومكررة، بدأ بعض المرضى في استعادة حركات بسيطة: حركة صغيرة في الإصبع، ثم في اليد، ثم في الذراع.
كل تقدم مهما كان بسيطا كان يعني أن الدماغ يعيد تنظيم نفسه. السر في هذه الحالات لم يكن في العلاج التقليدي فقط، بل في التكرار المستمر والموجه. عندما يجبر المريض على استخدام الجزء المصاب، فإن الدماغ يدفع إلى التكيف، ومع الوقت تبدأ الخلايا العصبية في إنشاء مسارات جديدة تسمح باستعادة الوظيفة. لكن الأمر لا يقتصر على الإصابات الجسدية فقط، حتى في الحالات النفسية يمكن للدماغ أن يعيد تشكيل نفسه. الأشخاص الذين يعانون من اضطرابات مثل الوسواس القهري أو القلق يمكنهم من خلال تدريب عقلي منتظم أن يغيروا طريقة استجابة أدمغتهم. بدلاً من الاستسلام للفكرة المزعجة، يتعلمون ملاحظتها دون التفاعل معها، ومع التكرار يضعف تأثير هذه الأفكار. هذا النوع من التدريب يعتمد على مبدأ بسيط: الفصل بين الفكرة ورد الفعل. الفكرة قد تظهر، لكن رد فعلك هو الذي يحدد قوتها. إذا استجبت لها في كل مرة، فأنت تعطيها طاقة إضافية، أما إذا تجاهلتها فإنها تفقد قوتها تدريجياً. المدهش في الأمر هو أن التغيير يمكن ملاحظته فعلياً في الدماغ. صور الأشعة الحديثة أظهرت أن المناطق المسؤولة عن القلق تقل نشاطاً مع التدريب، بينما تقوى مناطق التحكم والتركيز. بمعنى آخر، أنت لا تغير شعورك فقط، بل تغير دماغك نفسه. هناك أيضاً جانب مهم لا يمكن تجاهله: الإرادة وحدها لا تكفي. الكثير من الناس يظنون أن التغيير يحتاج فقط إلى قرار قوي، لكن الحقيقة أن التغيير يحتاج إلى نظام، تكرار، صبر واستمرارية. الدماغ لا يتغير في يوم أو يومين، بل يحتاج إلى وقت ليبني مسارات جديدة. ومن الأخطاء الشائعة أن يتوقف الإنسان عندما لا يرى نتائج سريعة. في الحقيقة، التغيير يحدث في الخفاء أولاً. المسارات الجديدة تبنى بصمت دون أن تشعر بها، ثم فجأة تبدأ النتائج في الظهور. هذا يفسر لماذا بعض الأشخاص يبدون وكأنهم تغيروا فجأة. في الواقع لم يكن التغيير مفاجئاً، بل كان نتيجة عمل طويل غير مرئي. في النهاية، الدماغ لا يحددك بقدر ما تستعمله أنت. يمكن أن يكون مصدر ضعفك أو مصدر قوتك. يمكن أن يحبسك في دائرة من الخوف أو يفتح لك أبواباً لم تكن تتخيلها. كل ذلك يعتمد على الطريقة التي تتعامل بها معه. والأجمل في كل هذا أن الفرصة لا تنتهي. طالما أنك حي، فدماغك ما زال قادراً على التعلم وعلى التغير وعلى إعادة بناء نفسه. وأحياناً أبسط خطوة صغيرة قد تكون بداية تحول كبير لم تكن تتوقعه. في الفصل الرابع: قوة العادة في تشكيل الدماغ. في حياتنا اليومية نقوم بعشرات السلوكيات دون أن نفكر فيها. نستيقظ في نفس الوقت، نمسك الهاتف تلقائياً، نكرر نفس ردود الأفعال، ونظن أن هذه مجرد تفاصيل بسيطة، لكن الحقيقة أعمق بكثير. هذه السلوكيات المتكررة هي التي تشكل دماغنا وتحدد طريقة عيشنا. العادة ليست مجرد سلوك نكرره، بل هي مسار عصبي تم بناؤه داخل الدماغ. في البداية، كل عادة تكون صعبة وتتطلب جهداً، لكن مع التكرار يتولى الدماغ المهمة ويحولها إلى شيء تلقائي. وهنا تكمن القوة والخطر في نفس الوقت. عندما تتحول الأفعال إلى عادات، فإنها تخرج من دائرة الوعي، تصبح تقوم بها دون تفكير ودون مقاومة. وهذا يعني أن جزءاً كبيراً من حياتك يدار بشكل تلقائي. لنأخذ مثالاً بسيطاً: شخص اعتاد على فتح هاتفه كلما شعر بالملل. في البداية كان هذا مجرد اختيار، لكن مع الوقت تحول إلى عادة. الآن بمجرد أن يشعر بالفراغ يجد نفسه يمسك الهاتف دون أن يقرر ذلك. ما الذي حدث؟ تم بناء مسار عصبي قوي يربط بين الملل والهاتف. هذا المثال البسيط ينطبق على كل شيء تقريباً: الأكل، النوم، التفكير، حتى طريقة تفاعلك مع الآخرين.
كلها عادات تم ترسيخها داخل دماغك. لكن السؤال المهم هو: هل يمكن تغيير هذه العادات؟ الجواب: نعم، ولكن بطريقة ذكية. أول شيء يجب فهمه هو أن العادة لا تحذف بسهولة. الدماغ لا يمحو المسارات القديمة، بل يحتفظ بها. لهذا السبب، حتى بعد التوقف عن عادة سيئة، قد نشعر بالرغبة في العودة إليها. لكن ما يمكن فعله هو إعادة توجيه العادة. كل عادة تتكون من 3 عناصر: محفز trigger، سلوك action، نتيجة reward. المحفز هو ما يطلق العادة، السلوك هو ما تقوم به، والنتيجة هي الشعور الذي تحصل عليه. لنعد إلى مثال الهاتف: المحفز الشعور بالملل، السلوك فتح الهاتف، النتيجة التسلية أو الهروب من الفراغ. إذا حاولت فقط إيقاف السلوك فغالباً ستفشل، لأن الدماغ لا يزال يبحث عن نفس النتيجة. لكن إذا احتفظت بنفس المحفز وغيرت السلوك، يمكنك إعادة برمجة العادة. مثلاً، عندما تشعر بالملل، بدل فتح الهاتف تقوم بشيء آخر: قراءة، حركة، أو حتى تنفس عميق. في البداية سيكون الأمر غير مريح، لكن مع التكرار يبدأ الدماغ في بناء مسار جديد. مع الوقت يصبح السلوك الجديد هو الخيار التلقائي. وهكذا لا تختفي العادة القديمة، لكنها تضعف ويحل محلها نمط جديد. هناك نقطة مهمة جدا: البيئة تلعب دورا كبيرا في تشكيل العادات. إذا كنت محاطا بمحفزات معينة، فإنها تدفعك تلقائيا إلى سلوك معين. لهذا السبب، تغيير البيئة أحيانا أسهل من تغيير الإرادة. مثلا، إذا كان الهاتف دائما بجانبك فستستعمله أكثر، لكن إذا وضعته بعيدا فأنت تقلل من احتمالية العودة إلى العادات القديمة. العادات لا تتغير فقط بالقوة الداخلية، بل أيضا بالذكاء في التعامل مع المحيط. ومع مرور الوقت تبدأ في ملاحظة شيء مهم: الأفعال الصغيرة تصنع فرقا كبيرا. عادة بسيطة تتكرر يوميا يمكن أن تغير مسار حياتك بالكامل. شخص يقرأ 10 دقائق يوميا بعد سنة سيختلف تماما، وشخص يهمل صحته قليلا كل يوم سيجد نفسه في وضع مختلف بعد فترة. الدماغ لا يهتم بحجم الفعل، بل بتكراره. ما تفعله كل يوم هو ما يصنعك في النهاية. لهذا، إذا أردت أن تغير حياتك، لا تبدأ بأهداف كبيرة ومعقدة. ابدأ بعادة صغيرة، واضحة، وقابلة للتكرار. مع الوقت، هذه العادة ستكبر وتفتح الباب لتغييرات أخرى، وهكذا يتحول التغيير من مجهود كبير إلى نمط حياة. العادات إذن ليست قيوداً، بل أدوات، إما أن تستعملها لبناء نفسك أو تتركها تبنيك بشكل عشوائي. والفرق بين الحالتين يبدأ بقرار بسيط يتكرر كل يوم. الفصل السادس: كيف يبني الدماغ مستقبلك؟ الدماغ ليس ثابتاً كما نعتقد. كل تجربة تمر بها، كل فكرة تفكر فيها، كل سلوك تكرره، كلها تترك أثراً داخله. التجارب اليومية تشبه البذور: إذا اعتنيت بها نمت وأصبحت شجرة قوية، إذا أهملتها ذبلت أو تحولت لأعشاب ضارة. المثير في الأمر هو أن الدماغ قادر على التعلم وإعادة البرمجة في أي مرحلة من حياتك. لا يهم عمرك، لا يهم خلفيتك، ولا حتى مستوى مهاراتك الحالية. العقل يملك القدرة على النمو إذا أعطيته الفرصة المناسبة. واحدة من أهم الوسائل التي يستخدمها الدماغ لإعادة بناء نفسه هي التكرار. عندما تكرر سلوكاً جديداً أو فكرة مفيدة، يبدأ دماغك في بناء مسار عصبي جديد مرتبطاً بها. في البداية يكون الأمر صعباً والنتائج غير واضحة، لكن مع الأيام يزداد قوة هذا المسار، ويصبح التفاعل مع السلوك الجديد شبه تلقائي. البيئة أيضاً تلعب دوراً كبيراً. المؤثرات التي تحيط بك، الأشخاص الذين تتعامل معهم، وحتى المحتوى الذي تستهلكه يومياً،
كلها تحدد الطريقة التي يعمل بها دماغك. إذا اخترت بيئة مليئة بالإلهام والتحفيز، فإن دماغك يتكيف معها ويصبح أكثر استعداداً للتعلم والنمو. أما البيئة السلبية فتجعل الدماغ يستسلم للكسل والخوف والروتين. التعلم المستمر من أهم العوامل لتقوية الدماغ. عندما تتعلم شيئاً جديداً لا تضيف معلومة فقط، بل تنشئ مسارات عصبية جديدة، وتوسع قدرتك على التفكير وحل المشكلات واتخاذ القرارات. أي شخص يتوقف عن التعلم يبدأ دماغه في التراجع، ليس بسبب السن، بل لأنه لم يعد يحفزه. هناك خطأ شائع يرتكبه كثير من الناس، ظنوا أن الإرادة وحدها كافية لتغيير العادات أو التفكير. الحقيقة أن الدماغ يفضل الراحة ويقاوم كل جديد، لهذا تحتاج إلى نظام ثابت، تكرار وصبر ومراقبة مستمرة. لا تنتظر نتائج فورية، فالتغيير يحدث تدريجياً بصمت في البداية. التغيير يبدأ عادة بخطوات صغيرة بسيطة قابلة للتكرار. فكرة إيجابية يومياً أو عادة صغيرة أو تمرين قصير للذهن يمكن أن يحدث فرقاً هائلاً بعد أسابيع أو أشهر. كل فعل صغير يومياً يشكل اللبنات الأساسية لمستقبلك الذهني. الدماغ يملك قوة مذهلة، لكنه يحتاج لوعيك. يمكنه أن يقيدك بالمخاوف أو أن يحررك. يمكنه أن يجعلك عاجزاً أمام الألم أو أن يمنحك القدرة على الشفاء والتطور. الاختيار دائماً بين يديك، إما أن تكون سلبياً وتترك الدماغ يختار لك، أو أن تستخدم هذا العقل القوي لإعادة بناء حياتك بشكل واعٍ. وأخيراً، كل ما تحتاجه هو أن تبدأ الآن. خطوة صغيرة، قرار بسيط، فعل واحد متكرر، وسوف ترى مع الوقت أن دماغك لم يعد نفس الدماغ الذي كان بالأمس. لقد أصبح أداة قوية لبناء حياتك كما تريد. الفصل السابع: السيطرة على دماغك ومسار حياتك. الآن بعد أن فهمنا كيف يبني الدماغ نفسه، وكيف يمكن للخبرات والعادات والتكرار أن تشكل مساراته العصبية، نصل إلى النقطة الحاسمة. التحكم في حياتك يبدأ بالتحكم في دماغك. كل قرار تتخذه اليوم، كل فكرة تسمح لها بالبقاء، كل عادة تكررها، هي بمثابة لبنة تبني بها مستقبل دماغك وحياتك. الأشخاص الذين ينجحون في تغيير حياتهم ليسوا خارقين، بل فقط فهموا هذه الحقيقة، أن التغيير يبدأ بخطوات صغيرة يومياً، وبنوا هذه الخطوات بشكل واع ومتكرر. التحديات جزء من العملية. الدماغ لا يحب التغيير ويقاومه في البداية. ستشعر بالتعب، بالملل، أحياناً بالرغبة في الاستسلام، لكن كل مرة تتغلب فيها على هذه المقاومة تثبت لدماغك أن الطريق الجديد ممكن، وأنه يستحق الاستمرار. من أهم الأدوات التي تساعد على ذلك هي الانتباه الواعي. الانتباه هو المفتاح لتوجيه دماغك إلى ما تريد أن يصبح عادة، ولإضعاف كل ما يعيقك. لاحظ أفكارك، راقب ردود أفعالك، وقرر بعقلانية أيها يستحق الاستمرار وأيها يجب تغييره. كما أن البيئة تظل لاعباً أساسياً، تغيير العادات بدون تعديل البيئة غالباً يؤدي للفشل. أبعد كل ما يذكرك بالعادات القديمة، وأحط نفسك بمحفزات جديدة تدعم أهدافك. الدماغ يتأثر بما يراه يومياً، لذلك احرص على أن يكون ما حولك محفزاً للنمو والتطور. التغيير ليس معجزة، بل علم وتخطيط. يمكنك أن تعيد برمجة دماغك لتطوير مهاراتك، للتغلب على المخاوف، لتحسين علاقاتك، لخلق حياة تتماشى مع قيمك وطموحاتك. في النهاية، دماغك هو أعظم أداة تمتلكها، لكنه يحتاج لوعيك وصبرك ومثابرتك. ما تفعله كل يوم مهما كان صغيراً يبني أو يهدم المسارات العصبية داخله. كل فكرة إيجابية، كل عادة مفيدة، كل تحد تتغلب عليه هو حجر في بناء النسخة الأفضل منك. تذكر، الألم، الخوف، التوتر ليست قيوداً نهائية، بل إشارات للدماغ يخبرك فيها بما يحتاج للتغيير. إذا أردت أن تصبح الشخص الذي تريده، ابدأ الآن بالخطوة الصغيرة الأولى.
تغيير دماغك يعني تغيير حياتك. لا تنتظر الغد، ولا تظن أن التغيير صعب للغاية. ابدأ اليوم وكرر واستمر، وراقب التحول يحدث أمام عينيك.